الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من شكره، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله هو رجاؤنا، الحمد لله هو رجاؤنا حين تسوء الظنون بأعمالنا. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، اللهم لك الحمد حمد الذاكرين، وسبحان الله تسبيح العارفين. اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد، اللهم تم حلمك فغفرت فلك الحمد. أعطيتنا وكفيتنا وآويتنا وسترتنا ورزقتنا فلك الحمد. اللهم لك الحمد على نعمة الصيام، ولك الحمد على نعمة القيام، ولك الحمد على نعمة ختم القرآن. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، علانيته وسره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافينا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لك من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا قابض لما بسط، ولا باسط لما قبضت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. لا شريك لك، وأنت الفرد لا ند لك، لم تطاع إلا بإذنك، ولم تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، والعتق من نيرانك، والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا عند
الغني ونحن الفقراء. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم اجعلنا لكتابك من التائبين وعند ختمه من الفائزين. اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا واستر عيوبنا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم افتح لنا أبواب الخير والتيسير واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم إنا نسألك فرجا لكل مهموم وشفاء لكل مريض ورحمة لكل ميت. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك. اللهم يا واحد يا أحد يا فرد يا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل أعمالنا صالح واجعلها يا رب لوجهك خالص. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. اللهم إننا عبيد بنو عبيد بنو عدل فينا قضاء. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتاب أو علمته من أحد من خلقك أو استحضرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وعلومنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم
وسعت كل شيء. اللهم استجب دعائي.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.